بسم آبن ولدن منفس قدوسن حد أملاك آمين. فرا منفس قدوس قدامي كفال علامة أزيز أحوف بكريستوس إيسوس زآمنو قدوسان فرا منفس بمفراي نقويتا يسوس كريستوس نام ممثال هيوتهم نخعبيو نمزخخار إيو أزيز أحوف أملختي قلاتيا معرف حموشة قصر عسران قلتن زركب كفلي ناي متحف قدوس تمسرتا إيو حواريا قدوس باولوس نزي ملأختي كتصحف سجددو وانا مقنيات دحنت بكريستوس تراي زيكونا زستفالاليو ناي بولي كيدان سرعاتات محلاو أقداسي إلوم نزامنو ناي أيهود زرئي زلوهم كريستيانات سلزنبرو نزي ناي حاسوة تمرتي نمستخخال صوري زغانا وانجيل نمتحلاف إيو حواريا قدوس باولوس أبزي قلاتيا زلعلوم سلسة عبيت الزعباتات ألو እቲ ቀዳማይ ብዛዕባ ሕጊ ዝምልከት እዩ። እቲ ካልኣይ ከዓ ናይ ስጋ ስራሕ ዝምልከት እዩ። እቲ ሳልሳይ ዛዕባ ድማ እዚ ሕጂ እንሪኦ ገዛእ ርእስና ንጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ዘግዛእናሉ ግዜ መንፈስ ቅዱስ ኣብ ሂወትና ፍረ መንፈስ ክነፍሪ ዝረድኣና ፍረ መንፈስ ድማ ኣባና ዝግለጽ ናይ ክርስቶስ ባህሪ ክኸውን ከሎ ብኻልእ መንገዲ እውን ናይ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ መንነት ንዓለም ንኸርኢ زعبي دقاف زهبنا أيو بحافشا فرا منفس مالت إيسوس من مخوانو زقلت بكريستوس ناي ممثال باري إيو فرا مفراي مالت نكريستوس أبي وتنا ناي مقلات صحابي سقومتي إيو زخوانا يكون عينت فرا نايتي اتي فرا نسترخبلو تخلي وسيد كم زخوانا كم اون نحنا ناي كريستوس أكلات سلزخوانا ناي كريستوس حق أنيا بهري ويدما من النت أبي وتنا بإن فريو فرا كرا علوو قدوس مصحف كم زنقرنا أبانا ازي سناي زخوانا فرا مسهلو سباتون عنا كريو كلو نزي فرا سلزملكوتو نيجزيابهر يمسكنون يخبرون كم أخا نتي صبو قبرخوم ريوم أب سمايات نزلو أبوخوم انت خمسكنو برهانكم أب قدم سبي براه ماتيوس وانجيل معرف حمشة قصر عسر شدشة اتي فرا منفسقنا فقري حاقوس سلام عقلي لوهات حياونات امنات تعقستي يا أخلني مبال إيو قلاتي حمشة قصر عسران قلتن أزوم فرا منفس بموال تزرزيروم زلو بقدم تختل كنريوم إنا قداماي فقري لنا كنحسب كلنا كنزنقعو زيبلنا وانا نقر ناي فقري مسرتو ويدما وانا حساب كاب اكزابير مقانو إيو مخنياتو فقري كاب اكزابير زمنجو بهاري سلازخوانا بخالي أبهالا بهاري اكزابير كاب زقلت اللوم حادة فقري سلازخوانا نزي حساب زي زرقاقز قلنا دما أب قدما يوهانس معرف 4 وزر شمونتا أملاخ فقري يومو بموال فقري كاب بهاريات اكزابير مقانو يبرهلنا امباركس زي أغابي زخوانا فتصوم فقري اكزابير بمنقدي حد ودو قويتا يسوس كريستوس نتي حاتياتنياتات زخوانا ودسب فقرو بزيمت أنقليتو إيو جناخا نحنا جنا حتان كلنا كريستوس أب جندانا مويت إيومو أملاخ إتا فقرو نعنا بزي يريالو يبل رومي حموشة قصر شمانتا أغابي فقري أغابي زبل قال بغانقوا غريك كوينو ترجو مدما أبناي جزار إسخا فتوس زي مسرات زي مركوس أزيو عميق زخانة زي غير فقري بموال يبرها إذا عينت فقر دما أب إجزابير تراي يركب كم أون إذا عينت فقري أغابي إجزابير ندك سباس جلس ألو ملكتاوي فقري إيو أبي يوحنس 3 قزر 16 كمزي بموال فقرو زجلس ألو منجدي نرأي أملاخ بتي حد ودو زامنه كلو نايزلالم هيوت من تكرك بنبر كيت أفسي نحد ودو بجا كسع زهب كسع كندزي نعلم أفكرا سلازي حد أماني كمتي كابي كتابهر بودو يسوس تقبلو متن زيبلو ملكوتاو فقري نسون كم زتفقرا متن نجزابهر زقلت ألون بزي من قديو
እዚ ድማ እዩ ካብ ፍረ መንፈስ ኣብ ህይወቱ እናፈረየ ዝኸይድ ዓይነት ፍቕሪ ኣብ ቀዳማይ ሰሪዑ ዝፅሓፈልና። ኣማኒ እዚ ፍረ እዚ ኣብ ህይወቱ እናፈረየ ወይ ድማ እናዓበየ ምስ ዝኸይድ ፍቕሪ እግዚኣብሔር ይርድኦ። ምስኡ ዘለዉ ብፆት እውን የፍቅር። በዚ ዘርእዮ ፍቕሪ እውን ንብዙሓት ንእግዚኣብሔር ንኸመስግኑ ምኽንያት ይኸውን። ኢየሱስ ክርስቶስ ትማልን ሎምን ንዘላለም ንሱ እዩ፣ ኣይልወጥን። ዕብራውያን ምዕራፍ 13 ቁፅሪ 8። ኣሚን ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ካልኣይ ክፋል ይቕፅል።